السلام عليكم. اليوم غنوريكم نهار في الخدمة كيفاش كيدوز عندي. هنايا خرجت من الدار، خديت الطريق مشيت لل chantier الاول اللي خدامين فيه، شفت مع الدراري le plan technique، درت معاهم le contrôle de qualité ب les normes ديال الخدمة. من بعد خديت الطريق ومشيت لل dépôt، عندنا une commande غتخرج لوجده وخاص كلشي يكون très bien contrôlé. من بعد مشيت للبيرو باش ندير suivi مع l'équipe، قديت الخدمة اللي عندي هاد الصباح. وصلت وقيت الغدا، مشيت لهاد البلاصة حدا البحر نتغدى فيها مع الجو زوين اليوم. بما وصل الوقت ودخلت لل chantier الثاني اللي خدامين فيه، عندنا dressing في درب عزه. بان لي الدراري مازال عندهم الخدمة تقريبا هاد l'après-midi كاملة. شفت معاهم des détails techniques، قديت معاهم des éléments في la finition، شفت معاهم les normes ديال الخدمة وخليتهم le temps اللي يكملوا فيه. مشيت لل chantier الثالث باش ندير le contrôle de qualité، عندنا cuisine presque غادي تكمل اليوم. دخلت le chantier، le résultat c'est juste magnifique. رجعت le chantier ديال dressing، لقيت الدراري في la finition معاونهم ولد السيدة، chantier كامل ومعاهم ما بغاش يفرقهم. هنا خرجت للجرده لعبت معاه شوية le temps اللي كملوا الدراري la finition. هنايا كمل ال dressing ديالنا، le résultat زوين، عجبتني بزاف la perfection في الخدمة. صورناه وصيفطنا des photos للسيدة مولا الدار حيت ما كايناش هنايا في المغرب. سالينا الخدمة وجلست مع الدراري في الطريق تعشينا، ومن بعد دخلت للدار بدلت حوايجي ونزلت ندير هاد الدويره اللي ضروري عندي كل نهار.